سلام عليكم. اتمنى يومكم يكون لطيف وتكونوا بافضل حال. سريعا كده خليني اقول لكم ان انا بحب الحاجات القديمه والحاجات اللي بتدي طابع دافي، ومنها الكتب طبعا. فانا كنت جايبه الكتاب ده من سور الازبكيه في العتبه، وكنت جايباه قديم، يعني حاولت ان انا انقي اكتر حاجه قديمه في موجوده، علشان انا كنت حابه ان انا استخدمه كديكوريشن، وكمان كنت بستخدم الورق بتاعه في الجورنال ارت. واكتر حاجه كنت بستخدم فيها الكتاب ده هو التصوير. فكنت حابة ان انا اغير شوية من شكل الصورة بتاعتي، سواء اذا كان هستخدمه كديكور للرسومات بتاعتي او ان انا استخدمه كصور عادية. فحبيت ان انا ارسم فيه رسمة بسيطة كده، بس بصراحة ما كنتش عارفة اذا كان هيستحمل الالوان الجواش ولا لا. فسريعا كده عملت تيست وخليت الرسمة يومين او يوم، وبعد كده لقيتها ان هي كويسة جدا. الكتاب ما باظش ولا الورق بتاعه باظ، ففعلا طلع يعني استحمل جدا كمية المية اللي انا حطيتها. وانا برضو على قد ما اقدر مكترتش المية على الكتاب وانا برسم. الفكرة دي جات لي علشان اغير شوية من شكل الصور اللي انا بصورها. وبعد ما خلصت بصراحة حسيت ان انا عايزة اعمل يعني اكتر من رسمة في الكتاب، لان فعلا فعلا التجربة كانت حلوة جدا. وانتوا لو عندكم كتب قديمة جربوها، هتطلع معاكم حلوة جدا. بدأت بأول طبقة وهي أخضر غامق، وزي ما قلت لكم أنا مش هكتر خالص في الطبقات بتاعة الألوان. كمان كنت بحاول على قد ما أقدر إن أنا أقلل المية شوية، علشان الورق يستحمل معايا وما يتنيش وأنا برسم. نسبة ان الورق يكرمش معايا بصراحة ما كانتش عالية قوي، بس هو فعلا كرمش حاجة بسيطة. ولكن لما نشف او ان انا حطيت عليه حاجة تقيلة فكان كويس جدا. كمان خليني اقول لكم ان الناس اللي بتحب الجورنال ارت بجد هتتبسط قوي بالرسم على اي كتابات او الرسم في الكتاب القديم ده، خصوصا لو الجورنال ارت بتاعهم ليه طابع قديم وبيحبوا الحاجات المتعتقة. فالرسم على الحاجات القديمة دي ممكن يستخدموها ان هم يحطوها في السكتش بتاعهم، حتى لو هم ممكن يستخدموا رسومات صغيرة او يعملوا حاجات صغيرة، مش شرط ان هم يرسموا في الصفحتين. يعني انتوا بتوظفوا الرسومات بتاعتكم على حسب الحاجة اللي انتوا عاوزينها بالظبط. انا عندي كنت حابة ان انا ارسم على حاجة علشان الديكور مثلا. فلو انتوا بتعملوا سكتشات جورنال ارت وبالنسبة لكم الرسمة دي كبيرة، فممكن تنفذوها على رسومات صغيرة او ورق صغير خالص، وتبتدوا ان انتوا تكونوا السكتش بتاعكم. انا هنا اكتفيت بالرسم بس، فانتوا ممكن تكونوا الجورنال ارت بتاعكم، وممكن تحطوا اللي هي الستيكرز والحاجات القديمة. او لو الجورنال ارت بتاعكم جديد فممكن بتوظفوا الرسومات بتاعتكم على الحاجات اللي انتوا حابين تحطوها، زي الورد البارز والكتابات والاستيكرات التانية. هنا بقى انا خليت اول طبقة تنشف تماما، لان انا زي ما قلت لكم انا برسم بالوان جواش، فما ينفعش ارسم ولسه الطبقة اللي تحت ما نشفتش، لان هي ممكن تندمج مع الالوان اللي انا بحطها عليها، فممكن تطلع لي لون تالت. هحط لكم برضو نوع الوان الجواش اللي انا بستخدمها، لان انا كنت متعوده ان انا استخدم الوان معينه، بس ما لقيتهاش فحبيت، وانا ساعتها كنت محتاجه الوان فعلا. فقلت هجرب النوع ده، وفعلا طلع حلو جدا، ما كنتش متوقعه الكواليتي بتاعته قصاد السعر. انا من الناس اللي ما كنتش بستخدم الوان الجواش كتير، وكنت بس بقتصر ان انا بعمل لها ميكسد مع الوان الاكريليك لو هشتغل على خشب او على اي سطح تاني. مش بكرهها، ولكن يعني كان بحكم شغلي ان انا كنت بستخدم الالوان الاكريليك اكتر، فما كنتش مديه الالوان الجواش حقها. فلما ركزت مع نفسي وحبيت ان انا اعمل لنفسي روتين قاسي شوية، علشان ان انا ابراكتس على الرسم وان انا ما سيبوش فترة طويلة، فلقيت ان انا فعلا ما عنديش اي الوان جواش خالص، وابتديت ان انا انزل اجيب حاجات جديدة والوان ودرجات جديدة. وانا برضو بحب اعمل يعني الدرجات في البيت، او ان انا وانا شغالة كده اطلع الدرجات اللي انا حباها. ولكن يعني كنت حابة برضو استخدم الدرجات اللي هي الجاهزة، بحيث ان انا اعرف يعني انا فايتني ايه بالظبط. لان انت كشخص بتحب الرسم، فانت بتحب تعمل كل حاجة في البيت، وكل حاجة يعني انت بتخترعها من الاخر علشان ده متاح معاك. ولكن دي بجد يعني نصيحة، لازم ننزل ندور تحت في المكتبات وفي الأماكن اللي فيها ألوان جديدة، أو في المعارض. أنا كل فترة بحب أنزل معارض أشوف أنا فايتني إيه، في ألوان إيه أنا مش بستخدمها، في أشكال إيه أنا مش بستخدمها.
واللي انا اكتشفته فعلا مؤخرا ان انا ما كنتش بحب ارسم المناظر الطبيعية او الطبيعة، الشمس والارض والسماء والكلام ده، ولكن لما جبت يعني الوان الجواش خلاص انا اجبرت نفسي ان انا حتى لو هرسم رسمة واحدة كل فترة، وانا بحب التفاصيل، فابتديت ان انا اعمل روتين فعلا قاسي، وابتديت ان انا اعمل الرسومات واشتغل على نفسي شوية. وبعد فترة اكتشفت ان رسومات الطبيعة من احب الرسومات لقلبي، واكتشفت ان انا بحب الوان الجواش جدا وبحب البيجمنتيشن بتاعتها، وان انا فعلا كنت حاصرة نفسي في الوان الاكريليك فقط وفي الرسم على الخشب فقط، وما كنتش مدية لنفسي فرصة ان انا استمتع بالحاجات التانية، بالالوان التانية او بالفرش حتى التانية. لو انتوا متعودين ان انتوا بتستخدموا او بترسموا على اجزاء صغيرة او سكتشات صغيرة، جربوا ان انتوا تغيروا نوع الورق او حجم الورق وحجم الفرش بتاعتكم، وكمان النوع الالوان. انا اوقات بحب ارسم بالوان رخيصه جدا جدا، بجيبها حتى من محل دهانات الحوائط، وفي اوقات لا بحب استخدم الالوان الغاليه واشوف ايه الفرق، وانا اقرر مع نفسي انا حابه ايه اكتر، واوظف الاتنين في اماكنهم الصح. وانا عامله فيديوهين عن ازاي نعمل الوان اكريليك في البيت، وفعلا انا جربتها، ولكن ده بيخليني ان انا برضو انزل اشتري اشوف انا فايتني ايه، او ان انا اجرب انواع تانية، علشان ده بيخلي فعلا شكل الرسمة مختلف. اشوف الطريقة اللي انا عاملاها حلوة او هي وحشة، او ممكن ايه الفرق، ازود ايه، ازود ورنيش مثلا، ازود حاجات مختلفة. فاهمين قصدي؟ عشان كده انا بحب اجرب كل حاجة، حتى لو حد قال لي ابعدي ان انتي مثلا ترسمي بالحاجة الفلانية، لو اتيحت لي الفرصة ان انا يعني ارسم بيها هرسم، واشوف فين المشكلة وان انا اقرر بنفسي. لان احنا كاشخاص وكاسلوب مش زي بعض، وممكن حاجات كتيرة جدا تفشل معايا وتنجح معاكوا انتوا، والعكس ممكن حاجات ما تنجحش معاكوا وتنجح معايا، عشان احنا يعني اشخاص واساليب فعلا مختلفة في الرسم وفي الالوان. فكل ما تتيح قدامكم فرصة ان انتوا ترسموا على حاجات مختلفة، اعملوا كده بجد، هتكتشفوا في نفسكم حاجات مختلفة ما كانتش موجودة. ولو حابين تدوني افكار ان انا ارسم على حاجات تانية مختلفة، اكتبولي في الكومنتات او ابعتولي على الانستجرام، هسيب اللينك في الديسكريبشن. وحقيقي بكون مبسوطة لما بتشاركوني تفاصيل المفروض ان انا اتكلم عنها، او حاجات انتوا جربتوها ونجحت معاكم او ما نجحتش. ده برضو بيخليني ان انا اخد خبرة زيكم بالظبط. كمان لو جربتوا انواع الوان جواش او اكريليك وحسيتوا ان دي احلى الوان انتوا جربتوها، شاركوني بالالوان دي او اسمها في الكومنتات، او ابعتولي برضو على الانستجرام، وخلينا كلنا نستفاد من بعض. النهارده احنا جربنا حاجة جديدة مع بعض، واتمنى الفيديو يكون عجبكم. وزي ما قلت لكم، لو في اي استفسار ابعتولي على الانستجرام، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.